السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم مولاي أحباب، أتمنى يا رب تكونوا بخير. أهلا بكم مع أحمد صالح وبلقاء جديد في صناعة المحتوى الاحترافي في برنامج مايكروسوفت باوربوينت، وبلقاء جميل جدا في صناعة تصاميم الانفوغراف. اليوم رح نقوم بصناعة تصميم انفوغراف دائري لكن معتمد على مخطط بياني بشكله الدائري. قبل ما نبدأ يا أصدقائي تكرما ضغط مفتاح اللايك وترك التعليقات وتعمل مشاركة لهذا الفيديو، وأيضا إذا كنت ضيف جديد على قناتنا بنتشرف فيك اضغط مفتاح الاشتراك وفعل مفتاح الجرس ليصلك من أحمد صالح كل جديد. وأيضا لا تنسوا من زيارتي ودعمي على قناة حكاية شغف، وأتشرف بمتابعتكم ودعمكم لكورس المونتاج الاحترافي في برنامج أدوبي بريمير بنسخة 2022. وأيضا إذا كنت حابب أنك تتابع هذا الشرح بالواجهة اللغة الإنجليزية خليك معي الآن، وإذا كنت حابب أنك تنتقل إلى شرح الواجهة باللغة العربية انتقل من خلال وصف هذا الفيديو إلى القسم الخاص بشرح هذا اللقاء أو هذا التطبيق العملي بواجهة باوربوينت باللغة العربية. ويلا حتى نبدأ مباشرة بلقائنا اللطيف والجميل والمتميز لهذا اليوم. اهلا بكم اصدقائي مرة ثانية. مثل ما أنا شايفين نحن الآن في برنامج باوربوينت رح نبدأ بتصميم مخطط انفوغراف من 10 تعدادات بنمط دائري. بداية يا اصدقائي رح نتوجه إلى قائمة الديزاين اللي هي التصميم، وبتوجه إلى الكلرز لاختيار أحد العوائل اللونية الممكن من خلالها أصمم أو أختار هوية بصرية أستند عليها، وأنا كنت مختار أحد هذه الأنماط. رح نتوجه إلى قائمة الانسيرت، ومن شيبس نختار شكل بيضاوي، اضغط مفتاح الشيفت وبنكر مع السحب عشان نرسم دائرة بمساحة معينة. طبعا بنتوجه إلى المحاذاة أو إلى اللاين ونختار سنتر وبنختار ميدل. رح نلونها الآن كتعبئة بلون أسود، والخط الرسم رح يكون عندي بدون خط رسم. رح نتوجه إلى انسيرت ونختار شارت يعني إدراج مخطط، وفي عندي أشكال مخططات دائرية بختار الشكل الديفولت ونعطي أوكي ليتم إدراج هذا المخطط. طبعا نحن بنعرف مع كل المخططات يتم فتح ورقة عمل إكسل عشان أنا أبدأ بإدخال قيم. أنا محتاج يكون في عندي 10 خيارات ضمن هذا المخطط، وكل خيار هو مساوي للخيار السابق، فبنضع 10 قيم متساويات. بتختار أي قيمة 1 1 20 25 يلي أنت بترغب له. أنا رح أدخل قيم وليكن عندي 25 10 مرات: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و10. جميل. بعد ما انتهيت إدخال القيم منسكر ونشوف نحن حصلنا على أجزاء من الدائرة بشكل جميل جدا وموزعة ومضبطة ومتناسقة. عنوان المخطط ماني محتاجه، أنكر باليمين ونختار الديليت، وأيضا هذا ديسكريبشن بالوصف أيضا ماني محتاجه كتسميات، أنكر باليمين ونختار الديليت. منحدد المنطقة الداخلية من الدائرة، أنكر باليمين وبتوجه إلى فورمات داتا، وبغير بنمط الزاوية عشان يكون في عندي يعني نعمل روتيت أو الالتفاف بحيث يكون عندي في المنتصف هو عبارة عن شكل يبدأ من هذا المكان. فبجي بختار الزاوية 18 وبنعمل هذه الاستدارة للمخطط بالعموم. ممتاز. بتوجه إلى فورمات وبنتوجه إلى الخط الرسم، نختار بدون خط رسم مثل ما أنا شايفين بالضبط. الآن يا أصدقائي رح ننقر باليمين وبنختار كات أو قص للمخطط كامل عشان نبدأ بتجزئته وعزله كمخطط محتاج يكون عندي عبارة عن أشكال وليس كمخطط متكامل. فلهيك أنا بعد ما أخذت عملية القص بتوجه إلى خيارات اللصق من بيست وبنعطي بيست سبيشال أي لصق خاص، وبنختار بيكتشر الميتا فايل ونعطي أوكي. رح ننقر باليمين وبنتوجه إلى جروب وبنعطي أن جروب حتى نفك التجميع وبنعطي أوكي ونحولها إلى أشكال. أنقر باليمين مرة ثانية وجروب بعطي أن جروب. بنشوف أنه تم تجزئة المخطط كامل إلى أشكال وقطاعات. عندي المساحة الكبيرة بقوم بإزالة ما بقيت محتاجة وبرجع بحدد وبضغط باليمين وبنعمل جروب فقط إلى هذه الأشكال يلي أنا محددة. الآن بتوجه إلى الشيب فورمات وبختار للأشكال بدون خط رسم وبحدد مع مفتاح الشيفت الشكل الدائري الأسود وبنعمل محاذاة إلى الوسط وإلى المنتصف بحيث يكونوا بمنتصف بعض تماما. وإذا حبيت تظهر خطوط الإرشاد أو خطوط الشبكة ما عندك مشكلة بالموضوع بتساعدك أيضا. ممتاز. خلينا نكبر شوي. تمام.
ونطلع بطلوع للأعلى لحتى نبدأ بإتمام رسمتنا لهذا اليوم، وأنا وسعت لكم مشان تكون الأمور واضحة 100%. رح أتوجه إلى قائمة الانسيرت، ومن شيبس لأشكال نختار أيضا شكل بيضاوي، أضغط مفتاح الشيفت وبنقر مع السحب عشان أرسم دائرة بمساحة معينة ومناسبة لنا تماما. طبعا أنا بحاول أني أضبط يعني منتصف الدائرة تكون معي بهذا الشكل سواء عموديا أو أفقيا، فإذا حبيت تضبط الموضوع بدقة أكثر بنختار محاذاة أفقية عشان تكون معنا وين بالسنتر تماما. طيب بختار الآلة تكون عندي بدون خط رسم. الآن برجع بتوجه إلى انسيرت، ومن شيبس اللي هي أشكال بنختار شكل مستطيل وبنقر مع السحب عشان أرسم مستطيل بحيث أنه هو يقسم لي الدائرة إلى قسمين. أيضا بختار له بدون خط رسم، وخلنا نميزهم بلون آخر وليكن معي مثلا بهذا اللون مشان نحن نميز فقط لا غير. الدائرة بختار كنترول زائد سي أول شيء القلم عشان تكون معي بالذاكرة أحتفظ فيها. الآن بحدد الدائرة، أضغط مفتاح الشيفت ومنحدد المستطيل، ومن دمج الأشكال نختار عندي الطرح، بيكون حصلت على نصف دائرة. بختار كنترول زائد في لأني أنا قبل شوي قمت بعملية نسخ للدائرة. تمام، بعطي كنترول زد وبضبط هذا المكان وبنعطي سند تو باك أو إرسال مستوى إلى الخلف. الفكرة بالموضوع أني أحصل يعني وكأنما الدائرة محطوطة بملقط أو بلقاطة أو داخل بحز الدائرة الكبيرة بهذا الشكل بالضبط يا أصدقاء. الآن راح نحدد الشكلين، يعني الدائرة بالخلفية مع منتصف الدائرة أو نصف الدائرة عفوا، وبختار كنترول زائد جي بعمل منها جروب كامل. الآن بنعمل عملية نسخ لهذا الجروب، نختار كنترول زائد سي أولا. لاحظ معي وركز معي خطوة خطوة وعلى مهلنا. بحدد جروب مع مفتاح الشيفت، بحدد المخطط كامل وبختار كنترول زائد جي. برجع بحدد الدائرة اللي بالخلفية، وأيضا بنختار الجروب الكامل اللي أنا حصلت عليه وبختار أيضا كنترول زائد جي. أنقر باليمين ونتوجه إلى فورمات شيب تنسيق هذا الشكل كامل، وفي عندي شيء اسمه هون روتيشن أو الاستدارة، بختار بنسبة 30-36 درجة، بمعنى رح نعمل استدارة بنسبة 36 درجة. وبنختار الآن كنترول زائد في، بيكون الرسمة اللي أخذناها نسخ نزلت بنفس الموضع الجديد تماما. برجع كمان بحدد وبختار كنترول زائد جي، وبتوجه إلى الخصائص وإلى الاستدارة وبرجع بختار استدارة ب36، وبنرجع بنختار كنترول زائد في، بنحدد وبنختار كنترول زائد جي مرة ثانية، وبنعمل أيضا استدارة بمقدار 30-36، وبنكرر نفس العملية عشان نحن ايش بيكون نحن حصلنا على هذه الدوائر بكل الاشكال بمواضعها بالضبط. الان رح نقوم بفك التجميع مثل ما اشتغلنا بالتجميع، بنعمل عمليه فك التجميع عن كل الاشكال. الان يا اصدقائي طبعا هذا الجروب كان مؤلف من دائره ونصف دائره، صحيح؟ تمام. الان ركزوا معي، رح نحدد الدائره، اضغط مفتاح الشيفت ونحدد كل هذه الدوائر الكامله بدون انصاف الدوائر، الدوائر الكامله بدون انصاف الدوائر. تمام، فقط مع مفتاح الشيفت بنحدد كل هذه الدوائر. بضغط كمان شيفت وبحدد الدائرة السوداء اللي هي بالخلف، وبتوجه إلى الشيب فورمات وبنعطي سند تو باك. بإمكاننا الآن نحدد الدائرة مع جزء، ومن الفورمات شيب نبدأ بالتلوين ونختار أنماط للألوان بحيث نحن نميزها عن بعضها البعض. الآن في المخطط الأشكال الداخلية رح نقوم بتحديد كل هذه الأشكال مع بعضها البعض، كل هذه الأشكال الداخلية. تمام، وبختار الآلة طبعا نحن نتأكد انه نحن اخذناها بدون خط رسم، وبنعمل تعبئة بلون الابيض. عفوا خليني احدد كمان هذا واخذه باللون الابيض. ركز معي صديق، راح اختار انا اول شكل وبتوجه الى التأثيرات، وبنختار يكون في عندي ظل الى الداخل، الظل الى الداخل، وبنختار يكون عندي ايش من الزاوية اليمينية او من طرف اليمين. تمام، من اليمين. تمام، وبجعل شافية بنسبة 75. جميل، 75 بهذا الشكل. برجع بختار الشكل الثاني، نفس المبدأ بنختار يكون عندي من الأسفل، والشافية نفسها بناخذها بنسبة 75%. بعد ما انتهينا من رسم الظل الداخلي، الدائرة الآن السوداء الكبيرة بنعطيها إحضار إلى المقدمة من خلال الشيب فورمات، بنعطي إحضار إلى المقدمة. بضغط كنترول مع الشيفت وبنقر مع السحب للداخل عشان إني أصغرها بمساحة وليكن معي بهذا الشكل يا أصدقاء. وبنتوجه إلى التأثيرات أو التنسيقات، بنختار جريدينت فيل أي تعبئة متدرجة، وبختار تدرج لوني من لونين، يكون في عندي مثلا هذا اللون الأول، واللون الثاني خلي يكون عندي درجة اللون أسود عشان أحصل فقط على موضوع التباين. وبحدد الآن كل هذه الأشكال مع بعض البعض، وبختار كنترول زائد جي، وبنختار أحد أنماط الظل وليكن عندي ظل من المنتصف. تمام،
وبنكبر فقط شفافية شوي، وإذا حبينا نوزع أو نوسع الحجم شوي. تمام. والبلور أيضا نفس المبدأ، فقط عشان نعمل منطقة العزل ويظل يضح معنا بشكل جدا جميل يا أحباب. رح أتوجه إلى قائمة الانسيرت وبنختار أحد أشكال الوورد آرت، أو بتختار مربع نص، ما عنا مشكلة بالموضوع. ونبدأ بالترقيم وبنختار رقم الأول 0 1، وراح أتوجه إلى الهوم ونختار بولد وبلغي الظل، وبختار اللون اللي هو اللون الأبيض. تمام. ومنصغر حجم الخط تماما وليكن معاي بهذا الشكل. تمام. بختار كنترول زائد دي، بنسحب المربع نص لهون، بختار 0 2 يعني رقم 2، وبنعمل روتيت التفاف مشان يكون الرقم موجود عندي اياه بالنصف العلوي من الدائرة. بس اللي انتهينا موضوع الترقيم رح نتوجه، وطبعا كنت مجهز موضوع السلوغان فينا نقول، او هو العنوان كنترول زائد سي، وهو عنوان افتراضي له علاقة بعنوان تصميمنا لهذا اليوم. بختار فقط احضار الى المقدمة ومنلون بالنص. طبعا خلني انا احدد النص فقط. تمام. ومنلونه باللون الابيض. تمام يا اصدقاء. الان موضوع الفقرات نختار كنترول زائد سي. تمام. وعندي هون كنترول زائد في، وعندي هذا العنوان الاول او الاوبشن الاول او الخيار الاول. نفس المبدأ نكرر على كل الخيارات الثانية. نفس المبدأ بتعمل روتيت او استدارة، وبتضبط الوضع بطريقة جدا بسيطة وجميلة. وبعد ما انتهي يا أصدقاء بيكون حصلنا على شكل جميل بمخطط انفوغراف دائري بهذه الجمالية وبكل هذه التفاصيل البسيطة. والآن بعد ما انتهينا من هذا التصميم رح نتوجه إلى الشرح باللغة العربية، فاللي حاب إنه يبقى معنا فعلى عين والراس إن شاء الله. مثل ما أنا شايفين يا أحباب، نحن الآن بواجهة باوربوينت باللغة العربية. رح نقوم بإنشاء شريحة جديدة تماما. بتوجه إلى أدراج، ومن أشكال نختار شكل بيضاوي، أضغط مفتاح الشيفت وبنقر مع السحب عشان نرسم دائرة. بختار طبعا القلم من المحاذاة إلى الوسط وإلى المنتصف، ولوناها باللون الأسود. تمام. وبنختار الخط الإطار بدون إطار. نتوجه إلى أدراج، ومن المخطط رح نختار مخطط الدائري، نختار شكل افتراضي وأنقر على موافق. ومثل ما حكينا أنه نحن نحصل على ملف أو ورقة إكسل فيها البيانات. رح نقوم بتعبئة 10 خيارات متساوية، ونحن عبيناها كمثال بقيمة 25. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و10. ممتاز. بنقوم الآن بإغلاق فراغ العمل الخاص بإكسل أو البيانات. الآن التسمية ماني محتاجة بعطيها حذف، وأيضا وصف ماني محتاجه نعطي حذف. الآن حتى نعمل استدارة ومحتاج يكون عندي المنطقة اللي تبدأ فيها من هم الأعلى تكون هي قوس، والقوس الأول أو الخيار الأول يبدأ في المنتصف تماما. فلهيك بنقر باليمين متوجه إلى تنسيق منطقة المخطط، أو أنك تنقر ضمن ناحية البيانات باليمين، وبنختار تنسيق سلسلة البيانات. تمام. وحطينا الزاوية 18 درجة. تمام. لأن احنا قسمنا على 10. تمام. 18 درجة. فحتى عملنا روتيت، وكان معي الخيار الأول الآن بالبداية بالضبط. هذا نحن محتاجينه. بس اللي جهزنا الموضوع بهذا الشكل، بجي بنقر باليمين وبنختار قص للشكل، وبنتوجه إلى خيارات اللصق وبنختار صورة الميتا فايل وبنعطي موافق. رح ننقر باليمين، ومن تجميع بنختار فك التجميع وبنعطي نعم. برجع كمان بنقر باليمين، ومن تجميع بنختار فك التجميع. فالمنطقة اللي بقت معي هذه المنطقة الكبيرة بقوم بإزالتها، وبرجع بحدد الكل وبنقر باليمين وبختار من تجميع. بنحدد مع مفتاح الشيفت المخطط مع الدائرة اللي بالخلفية. تمام. وبنختار طبعا من قائمة تنسيق الأشكال، فينا نختار من محاذاة إلى الوسط ومحاذاة إلى المنتصف لحتى يكون الأشكال منضبطين بنفس المركز مع بعضهم البعض بالضبط. الآن من قائمة عرض رح نفعل عندي خطوط الإرشاد. تمام. وبعطي مفتاح الكنترول مع الماوس سكرول عشان أطلع للأعلى. تمام. ونبدأ برسم الدوائر اللي نحن محتاجينها بهذه المنطقة. تمام. رح نتوجه إلى أدراج، ومن أشكال نختار شكل البيضاوي، أضغط مفتاح الشيفت وبنقر مع السحب عشان نرسم دائرتنا اللي رح نحط عليها الترقيم. تمام. ومن محاذاة بنختار محاذاة إلى الوسط مشان تكون معي بمنتصف أفقي للشريحة. تمام. وبحاول اني اضبط تكون هذه المقابض والنقاط يكون على التماس مع حواف المخطط تماما. بختار الآلة تكون عندي اياها بدون خط اطار، وفيني انا اميزها باي لون ابدا فيه. راح نغيره على العموم بعد شوي وليكن معي هذا اللون. بختار كنترول زائد سي. ركز معي انه احنا اخذنا منها نسخة او كبي. تمام.
طيب، والآن راح أتوجه إلى أدراج، ومن أشكال بنختار المستطيل وبنقر مع السحب عشان نرسم مستطيل يظلل نصف الدائرة الأيسر. بختار له بدون إطار وبميزه بأي لون أو بتركه على لونه الآن لأنه هو مميز أساسا. تمام، بحدد أول شيء الدائرة، أضغط مع الشيفت وبحدد المستطيل، ومن تنسيق الأشكال ومن دمج الأشكال بنختار الطرح عشان نحن نقوم بإزالة وقص جزء الدائرة اللي أنا ماني محتاجها. بختار كنترول زائد في، بيكون أنا حصلت على دائرة كاملة ونصف دائرة، عشان لما أنا أعطيها إرسال إلى الخلف، نقل مستوى للخلف، يعطيني هذا الطابع بأن الدائرة معلقة على المخطط الدائري بهذا الشكل بأسلوب جدا جميل. الآن بحدد الشكلين مع بعضهم البعض وبختار كنترول زائد جي، ورح نبدأ بتكراره على كل أقسام المخطط. بداية خلني أختار كنترول زائد سي، يعني بجعل منه كوبي. لاحظ معي الآن بحدد الدائرة أو هذا الجروب مع المخطط وبختار كنترول زائد جي، أنقر باليمين ونتوجه إلى تنسيق الشكل. في عندي موضوع من الحجم، في عندي شيء اسمه الاستدارة، طبعا 18 و18 36، فبجعل الاستدارة بمقدار 30 36 درجة، وبختار طبعا هون كنترول زائد في لان احنا قمنا بعمليه النسخ. برجع كمان وانا محدد على هذا الجروب، بحدد الدائره كامله او الجروب كامل وبختار كنترول زائد جي، وبرجع بنفس المكان بنعمل استداره بنسبه 30 36 درجه، وبعمل عمليه اللصق وبعمل عمليه التحديد كامل، وبنختار كنترول زائد جي، وبنرجع على نفس المكان بعمل استداره بنسبه 36 درجه، وبختار كنترول زائد في، بحدد المجموع كامل وبختار كنترول زائد جي، وبرجع إلى الاستدارة وبنعمل استدارة بنسبة 36 درجة، وأيضا لصق وتحديد وتجميع ومن ثم استدارة. عمليات جدا بسيطة والمخرجات جدا رائعة ودقيقة جدا جدا. بختار تجميع وبنعمل أيضا استدارة بنسبة 36 درجة. تمام، وبختار كنترول زائد في، بحدد وبجمع، وبنتوجه إلى الاستدارة وبنعمل استدارة ب 36 درجة، وأيضا كنترول زائد في، وبنعمل عملية تحديد ومن ثم تجميع ومن ثم استدارة بنسبة أيضا 36. بقي عندي الشكلين، بحدد وبنجمع وبنتوجه إلى الاستدارة وبختار 36، وبقي عندي الشكل الأخير نفس المبدأ، بحدد وبنختار جروب وبنرجع إلى استدارة وبنعمل استدارة بنسبة 36. ممتاز، بيكون الآن حصلنا على تجميع جميل جدا جدا، وكل هذه الدوائر اجت مكانها. كل ما هو مطلوب منك الآن نحن نلغي التجميع ونرجع كل شيء مثل ما كان. بعد ما فكنا التجميع رح نبدأ بتحديد الدوائر فقط وليس أنصاف الدوائر. أضغط شيفت وبحدد كل الدوائر. هذه الدوائر كلها بقوم الآن إيش بتحديدها مع مفتاح شيفت. تمام، وننتبه انه ما بنحدد معنا انصاف الدوائر. بعد ما حددناهم كلياتهم اضغط شيفت وبحدد ايضا الدائره الكبيره اللي هي بالخلف عشان انا ارسل كل هذه الاشياء المحدده من اشكال نرسلها الى الخلف مع بعض البعض. بيكون حصلنا الان على هذا المزيج الجميل. الان بنحدد المخطط وبنحدد اول جزء من المخطط. اضغط مفتاح الشيفت وبحدد بقيه الاشكال مع بعضها البعض، يعني كل الاشكال الان الموجوده بقوم بتحديدها تمام داخل جروب المخطط، وبختار لها تكون عندي اياه بدون خط اطار واللون يكون عندي اياه باللون الابيض مشان نوحدها بهذا الشكل. الان رح نجي الى الشكل الاول، انقر باليمين ونتوجه الى تنسيق الشكل، ومن التاثيرات نختار ظل، وظل داخلي يكون عندي اياه مثلا من هذه الزاويه او يكون عندي اياه من اليمين تمام بهذا الشكل، ونجعل الشفافية بنسبة 75%، ورح نطبق الآن هذه النسبة وظل داخلي إلى بقية الأشكال. بعد ما قمنا بوضع الظلال الداخلية لكل الأشكال بهذا الشكل يا أصدقائي، رح نحدد الدائرة يلي هي بالخلف ومنقوم بإحضارها إلى الأمام إلى المقدمة. أضغط كنترول مع الشيفت ومنصغر عشان تكون معنا بالمركز بالضبط. انقر باليمين وبنتوجه الى التنسيق، او اذا كانت اللوحه هي شغاله عندك بنتوجه الى تعبئه متدرجه. تمام، وبنختار نحذف فقط، اترك معي لونين. اخترنا هذا اللون عندي لون اسود والثاني يكون عندي اللون قريب الى اللون الاسود. تمام، خلني اختار النصوص الخاصه بالعنوان كنترول زائد سي، وبنجي لهون نختار كنترول زائد في. تمام، وبنسحبها الى المنتصف بالضبط. تمام، اما النص راح يكون معي باللون الابيض. خلينا نختار لون ابيض للنص. الان راح نحدد هذه الدوائر
الآن بنحدد الدائرة مع نصف الدائرة مع بعض البعض، وبنختار لون الآلة. بدي إلى تنسيق الأشكال ونبدأ باختيار ألوان معينة. بعد ما قمنا بتغيير الألوان كاملات، الآن بجي بحدد كل شيء موجود وبضغط على كنترول زائد جيم، وبنتوجه إلى التأثيرات وبنختار الظل يكون عندي بالمنتصف، لكن نحن رح نقلل بالشفافية شوي ونزيد أيضا بالضبابية اللي هي البلور. وإذا حبيت تشتغل بموضوع الحجم شوي تكبر وتصغر، الموضوع يبقى عندك. بعد ما انتهينا من هذه الرسمة، كل ما تبقى عليك موضوع أرقام التعداد والفقرات مثل ما شفنا بالضبط يا أصدقاء، وتنشر أيقوناتك بشكل جدا جميل. أتمنى إن شاء الله أكون بهذا اللقاء قدمت لحضراتكم الشيء الجميل والنافع واللائق فيكم كالمعتاد. فتكرما لا تنسوني من التفاعل والدعم والاشتراك، تجزوا عني كل خير وألقاكم على خير. ولطلب هذه الملفات بإمكانكم الانتساب إلى قناة عالمكم بالمستوى الأول، وطلب كل ملفات الأعمال اللي عم نقدمها ضمن هذه اللقاءات إن شاء الله. ألقاكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.